مبل 14 عامات زخر مسوقت تغادلاي ملس زيناوي كبرتاتن استمرتاتن ملس نلئلاونتن مسل رسوسانن محاس بزبل مرح حساب يذكر كم زلون على تمسوقت تغادلاي ملسن كلهم سوقاتنا انتن ذكر سوقاتنا زورقلو علامه ابشتو نمبصح قالنا حديثنا نكايدو قالسي بزلو ترغمي كبل ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ በምኽንያት መበል 14 ዓመት ዝኽሪ መስዋዕት ተጋዳላይ መለስ ዜናዊ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ ኣፍሊጡ ተጋዳላይ መለስ ዜናዊ ካብ እዋን ስነቱ ጀሚሩ ክሳብ መስዋዕቱ ዕድሚኡ ሙሉእ ምእንቲ ህዝቢ ዝወፈ ሱሚ መርሒ እዩ ኣብ ህዝብና ዝበፅሕ ዝነበረ ብሄራዊ ወፅዓን ምውጋድ ኣብ ዝተኻየደ ቃልሲ ምስ ካልኦት ብፆቱ ተቃሊሱ ዘቃልሰ ተጋዳላይ መለስ ዜናዊ ድሕሪ ምድምሳስ ደርጊ ኣብ ዝነበሩ እዋናት እውን نودبنا هوحات إهوداجن منجست إفيدرن بمراح أب إثيوبيا سرعة ديمقراطي كتكل لمعاتن عبيتن كمزجاب كم أون سلامن مرجع عن كعسل الجامس تواس سمي مراح يزبله مجلس حزب ويان حرن التجراي تجرى ملس زيناوي كاب تجراين إثيوبيا حليفو دمس حزبات أفريقيا خوين استقال سئيلهم بحافشان تجرى ملس أمر حزباونات صناعتن بقعة مريحنتن كوينو أب حزباو متكل استسوء تقال سيزبله مجلس حزب ويان حرن التجراي زخر مسوقت تجرى ملس انتن ذكر هلون حزبنا مرجعاز قالسي أب نكايدل زلنا وان خوينا إنا سلازي جنوسايدر سرعة بلصقنا حزبي كم حزب مدفع كلهم ممارسات تقيمو حزبنا مبراس ابزو فرلو حزبنا دما زبتن بهراو برستيلو ناي منبر تفطرعو مسلن محاس ابزقالسل وان لنا مقصل تازيون ابزعلات اتين نفس وكف تجراوي علامه غيرو وفر برست زكاير زلو سرعه بلصقنا اب ماخل منبر ابايت كتما مقله دبداب ابزكايدل خوينا نذكر لنا ازدما از سرعه حزب تግራይ ከም ህዝብን ምብራስ ቆሪጹ ተሊሙ ዝሰርሕ ዘሎ አረመናዊ ስርዓት ምዃኑ ካልእ መረጋገጽ እዩ ህዝብና በመንፈስ ቃልስን ጅግንነትን ኩሎም ሰዋዓትና ብጽናዓት ተቃሊሱ ህልውንኡ ካብ ምውሓስ ወጻኢ ካሊእ ኣማራጽ ተዓጽይዎሎም ተጋዳላይ መለስን ኩሎም ሰዋዓትናን ዝሓለፉሉ ዕላማ ህልውና ህዝብና ውሑስ ኮይኑ ሰላማዊት ዲሞክራሲያዊትን ልምዕትን ትግራይ ምግሃድን መሰል ዓርሰ ውሳነ ህዝቢ ትግራይ ንምርግጋጽን እዩ ዝበለ መግለጽ ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ سلازي ملأ حزبنا هلونا خان لونت كان نموحاس علامة سوقاتنا أبشتو نموصح التكايدو زلخا قالسي بعوت نمززام مريح ودبك هوحات مسكلهم عقمتات مخات تواردو مريح إجامكم زواسا كالرقاقس الكافوت تلوم